السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نحاولوا اننا نهضروا فيه على واحد لابارتي من لو دغوا دو طرافاي اللي كتهضر لنا على لي تيب دو كونطرا اللي كاينين وشنو هما الشروط ديال التوقيف او الالغاء ديال لي كونطرا. كنتمنى انه الا عندكم اي تساؤل خلوه لي في لي كومونتير، كذلك ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين ديالي. غادي نبداو على بركه الله، واول حاجه غادي نشوفوها هي الديفينيسيون ديال لو دغوا دو طرافاي. كما كتعرفوا اي دومين فيه واحد لو دغوا اللي كيدير لنا لورغانيزاسيون ديال لي ريلاسيون اونتر لي بيرسونيل اللي خدامين في هذاك لو دومين. Le droit de travail, c'est un ensemble de textes qui réglant les relations entre les employeurs et les salariés. هو مجموعة من النصوص القانونية اللي كتنظم لنا العلاقات ما بين المشغلين والمستأجرين. ندوزو دابا لو تيب دو كونطرا. تيب دو كونطرا عندنا دو تيب اللي غادي نهضروا عليهم. كونطرا ا دوغي ديتيرميني واللي باينه من السميه ديالها، يعني واحد الكونطرا اللي فيها واحد المده معينه. ان كونطرا ا دوغي ديتيرميني ليميتي دون لو طون، يعني محدده كما قلت لكم في واحد الوقت. سي هاد الكونطرا هادي يمكن يستخدمها لومبلويور مع المستاجر في الحالات التاليه: remplacement d'un salarié absent ou dont le contrat est suspendu. يعني يمكن واحد الشركه خرج لها واحد لو سالاري كان مثلا مغيب او لا كانت الكونطرا ديالو في حاله توقيف، وحنا غادي نشوفوا هاد الكونطرا في حاله التوقيف اشنو هما الشروط ديالها. كنجيبوا واحد السيد كنرومبلاسيو هذاك لو سالاري اللي خرج وكنديروا معاه كونطرا ا دوغي ديتيرميني. يعني ملي كيجي كنقول ليه بانك غادي تخدم معنا من هاد لا دات بالضبط حتى لهاد لا دات، وكنديروها في لو كونطرا. accroissement temporaire de l'activité de l'entreprise. كذلك يمكن لنا نستخدموا هذا التيب دو كونطرا ملي كتكون لنا مثلا واحد لا برودكتيفيتي ولا لاكتيفيتي ديال لونتربريز طلعت لنا في واحد البيريود، يعني كيخصونا لي سالاري كنجيبوهم يخدموا معنا في هذيك لا بيريود حتى كترجع لاكتيفيتي عاديه ديال لونتربريز. امبلوا ا كاركتير سيزيوني. هنايا ملي كتكون عندنا واحد الشركه كتخدم لنا غير واحد المده مثلا في العام، مثلا كتخدم هي غير على حسب واحد الفاكهه كتظهر في واحد الوقيته في العام، كدير كونطرا ا دوغي ديتيرميني مع لي سالاري ديالها. ملي كتسالي الكونطرا. ندوزو دابا الكونطرا ا دوغي انديتيرميني. Le contrat à durée indéterminée n'est pas obligatoirement écrit. L'employeur peut être une personne morale ou physique et le salarié est obligatoirement une personne physique. هنا هاد الكونطرا هادي ماشي ضروري انها تكتب، ماشي بحال الكونطرا الاولى كونطرا ديغي ديتيرميني خصها تكتب لا دات ديالها وامتى بدات وامتى غادي تسالي. هنايا ماشي بالضروره انها تكتب. لي زوبليغاسيون. هنا لي زوبليغاسيون هما الواجبات ديال كل واحد. غادي نشوفوا الواجبات ديال لومبلويور. فيلي ا بريزيرفي لا سونتي اي لا سيكوريتي دي سالاري. خاصو ياخد بعين الاعتبار الصحة والسلامة ديال هادوك لي سالاري اللي خدامين معاه. faire connaître aux salariés par écrit le règlement intérieur. خاصو يدير لهم واحد القانون داخلي مكتوب اللي طلع عليه هادوك لي سالاري كاملين ويعرفوا شنو هما الشروط ديال الخدمة في هاديك لونتربريز. délivrer une carte de travail. يمكن ليه يدير لهم لي كارت دو طرافاي فيها لي زانفورماسيون ديال كل واحد وكل واحد بلا كارت ديالو. rémunération du salarié. بطبيعة الحال راه من الواجب عليه يخلص لي سالاري اللي عنده. ندوزو دابا les obligations du salarié. exécuter son travail sous l'autorité de l'employeur. خصو يدير الخدمة ديالو على حسب الرغبة ديال l'employeur والأوامر ديالو، غير ما تكونش خارجة على القانون. respecter le secret professionnel. خاصو يحترم لو سيكري بروفيسيونيل، يعني السر المهني ما يخرجوش، حيتاش كاين مثلا دي زونتربريز اللي عندهم لي كونكورون يقدر يخرج السر المهني ويخلق مشكل كبير، يعني ما غاديش يتوقعوا ما بين هذوك لي زونتربريز. respecter les clauses du contrat et le règlement intérieur. خاصو يحترم البنود ديال هذيك الكونطرا اللي سنا عليها، وكذلك خاصو يحترم القانون الداخلي ديال لونتربريز. ندوزو دابا للبيريود ديسي. البيريود ديسي هو الوقيته اللي كيتيستي فيها لومبلويور لو سالاري. بالنسبه لوكا ديال الكونطرا ا دوغي انديتيرميني
بالنسبة لي يمكن ليه يستيهم في 15 بروميير جور دو ترافاي، 15 يوم الاولى كيديرها تيست بالنسبة للعمال ديالو اللي خدامين معاه. اما بالنسبة لي زومبلويي فهو كيدير لهم شهر ونص، ان موا اي 15 جور دو ترافاي، باش كيتيستيهم كيشوفوهم واش خدامين ليه ولا لا. عاد لي 3 بروميير موا دو ترافاي بوغ لي كادر اي اسيميلي، و 3 اشهر الاولين بالنسبة للناس لي كادر. ان دوزيام كا دو كونطرا ا دوغي ديتيرميني، هنا ما يمكنش ليه يجلس يدير لهم 15 يوم ولا شهر ونص اولا 3 اشهر. هنا pour un contrat de travail CDD la période d'essai est d'une durée de 1 jour par semaine de travail، كيديرهم نهار في السيمانه، حيتاش هما كيخدموا مع اصلا واحد الوقت، يعني ممكن يكون واحد الفتره وجيزه ما يمكنش انه يبقى يدير لهم بيريود ديسي، يعني كيدير لهم نهار في السيمانه وكيشوف الخدمه ديالهم واش عاجباه ولا لا. ان دوزول ديسيبلين سانكسيون ديسيبلينير، بالنسبه مثلا هنا امتى كنستخدموا هاد لي سانكسيون ديسيبلينير؟ ملي كيكون عندنا مثلا واحد لو سالاري ما كيحترمش لينا البنود ديال الكونطرا، ما كيحترمش لينا القانون الداخلي ديال لونتربريز، كيدير المشاكل، ما كيديرش لاطاج ديالو كما خصها تكون. هنا كناخذوا معاه هاد الشروط. اولا كنديروا ليه لافيرتيسمون، يعني الانذار. كنقول ليه مثلا لومبلويور كيعيط لهذاك لو سالاري كيقول ليه هادشي اللي درتي راه ما خصوش يكون، يعني خصك المره الجايه ما ديروش، هذا انذار. عاد المره الثانيه ملي كيتعاود ولا كيدير شي مشكل واحد اخر كيدير ليه لو بلان، يعني كيدير ليه توبيخ. المره الثالثه كيعاود عاوتاني يوبخو ويقدر يدير ليه ميزابي، يعني يوقفوا غير هذيك لا ديوغي ديال التوقيف ما تفوتش لينا 8 ايام. المره الرابعه كيدير ليه ان تروازيام بلان او شونجمون دو بوست ولا شونجمون ديتابليسمون، يعني غادي يعاود يدير ليه عاوتاني التوبيخ، ويمكن ليه يبدل ليه لو سيرفيس ديالو، يحيدو من هاد لو سيرفيس ويحطو في سيرفيس واحد اخر. يعني الا كان ما عنده مشكل مع دوك الناس اللي حداه، اون بليس راه ما خاصش يكون مثلا واحد لو سالاري عنده مشكل مع الناس اللي خدامين معاه، خاصو يكون قادر انه يندمج مع اي نوع ديال البشر في هذيك في الخدمه ديالو. ولا يدير ليه شونجمون ديتابليسمون، مثلا واحد الشركه عندها بزاف ديال لي بوين دو فونت ولا شي حاجه، يقدر يخدم في واحد البلاصه واحده اخرى يبدل ليه ليطابليسمون. ومنين كيتسالاو هادوك الربعه كاملين يقدر يوقفوا حيتاش يكملهم معاه في العام. ندوزو دابا لسسبونسيون دو كونطرا دو طرافاي، التوقيف ديال الكونطرا امتى كيكون؟ امتى كتكون مثلا هذيك الكونطرا موقفه، ماشي حبسناها ولكن غير موقفه مؤقتا. La suspension est une modification temporaire des obligations des deux parties، هي واحد الموديفيكاسيون مؤقته الواجبات ديال جوج ديال الاطراف اللي هما لو سالاريو لومبلويور. Le contrat de travail est considéré comme suspendu dans les cas suivants، يمكننا نعتبرها متوقفة في الحالات التالية حسب l'article 32. مثلا في هذاك لو سالاري كيجي واحد سيرفيس ميليتير اوبليغاتوار، جا سيرفيس ميليتير خاصو يمشي يدير الخدمه العسكريه ديالو، كتعتبر هذيك الكونطرا موقفه. absence pour maladie ou maternité، هذاك لو سالاري مريض بزاف ما يقدرش يدير لنا هذيك لاطاج، خاصو يمشي ونديرو ليه سسبونسيون دو كونطرا، يعني موقفه الكونطرا ديالو على ما يبرا ويرجع لنا للخدمه ديالو. وكذلك بالنسبه للمراه اللي كتكون حامله وبغات تولد نفس الشيء، كتمشي حتى كتولد وكترجع للبوست ديالها. absence due à un accident de travail ou à une maladie professionnelle avec un demi-salaire، ملي كيكون هاد السيد مثلا هاد لو سالاري غيجيب لينا على حسب دار واحد لاكسيدون في العمل ديالو، اكسيدون دو طرافاي او مالادي بروفيسيونيل ولا مرض بسبب الطبيعه ديال العمل ديالو، هنا يمكن ليه يمشي ويقدر يعني لومبلويور يدير ليه واحد النص ديال الخلصه في الشهر. fermeture temporaire légale de l'établissement، مثلا هذيك لونتربريز فاش خدامين تسدات بسبب واحد ظرفيه معينه، ومن بعد غادي تعاود تستأنف العمل ديالها، غادي نرجعو نكملو على لي كونطرا ديالنا.
بيريود دو غريف مثلا ملي كيكون الاضراب ما كيكونوش خدامين كتكون الكونطرا كتعتبر انها موقفه في هذيك الحاله. ندوزو دابا السيساسيون دو كونطرا دو طرافاي. السيساسيون دو كونطرا دو طرافاي يمكن لها تاخد لينا جوج ديال لي فورم. لا فورم الاولى هي سيساسيون بروفيزوار والثانيه اللي هي سيساسيون ديفينيتيف. Cessation provisoire. Certains motifs de la suspension des contrats de travail sont prévus par la législation du travail, par exemple, femme en couche, cas de l'incapacité temporaire résultant d'un accident de travail, absence pour événements familiaux, les maladies, la mise à pied. هاد السيساسيون بروفيزوار يمكن لها تنتج على الحالات التاليه، مثلا واحد المراه مشات تولد او لا واحد لو سالاريي اللي ما يقدرش يدير الخدمه ديالو بسبب انه دار واحد لاكسيدون دو طرافاي، او لا مشى واحد السيد باش يشوف واحد يحضر لواحد مثلا الحدث عائلي، او لا لي مالادي اوتر مالادي، او لا انه متوقف ووقفت ليه موقفه ليه لو كونطرا ديالو. المالادي نو بروفيسيونيل. Maladie d'un courte durée du salaire, suspendez le contrat de travail. Le salarié malade ou victime d'un accident est tenu d'avertir son employeur dans les 24 heures qui suivent la maladie ou l'accident. Dans ce cas, les absences sont considérées comme des absences régulières. Maintenant, le salarié تعرض لواحد لاكسيدون دو طرافاي اولا كان مريض خاصو يعلم لومبلويور ديالو 24 ساعه، ما خصوش يمشي غبر حتى يبرا ويجي على خاطرو، ما عندوش الحق، وخصو يجيب السيرتيفيكا ميديكال في ديك الساعه باش كيبقى محافظ على لو بوست ديالو. مي ces absents ne doivent pas dépasser 180 jours، ما خصهاش تفوت 180 نهار. وإلا فاتها يمكن لومبلويور يعتبر بان هاد لو سالاري قدم الاستقاله ديالو واخا هو ما قدمهاش، حيناش راه فات 180 جوغ وهو غابر. هادو هما لي سيسيون بروفيزوار. ندوز دابا لا ميز ا l'employeur pour sanctionner son salarié pour manquant à la discipline ou insuffisant de la productivité. يمكن لومبلويور انه يعاقب لو سالاري ديالو بسبب انه ما احترمش مثلا القانون الداخلي او لا ما كيديرش الخدمه ديالو على اكمل وجه. يمكن ليه يوقفوا cette sanction suspendait provisoirement le contrat de travail. وهاد الميزابي يمكن ليه يوقف الخدمه ديالو مؤقتا حتى كيشوفوا معاه شي حل. ندوزو دابا سيساسيون ديفينيتيف. هنا ملي كتوقف الكونطرا ديفينيتيفمون لا رجعه فيها. كوز امبيتابل ا لومبلويور، ملي كيكون مثلا السبب من المشغل، كيكون لو بروغري تكنيك لو ديفلوبمون دو نوفيل ميثود دورغانيزاسيون دو travail pouvant entraîner le suppression d'emploi. La crise économique qui peut traverser un secteur donné peut engendrer la diminution du nombre ou la suppression. يعني أن المشغل بغى يبدل الطريقة ديال الخدمة ديالو أو لا بيبدل الطريقة باش هو مورغانيزي هذيك لونتربريز ديالو، أو لا مثلا جاتو واحد لا كريز ايكونوميك يمكن ليه ينقص العمال ديالو او لا يانيلي هذيك الكونطرا دو طرافاي ما بينو وبين العمال ديالو. ندوزو الاسباب اللي مرتبطه بلو سالاري. بالنسبه لو سالاري يمكن ليه مثلا يدير ما يحترمش كما قلنا القوانين ديال لونتربريز، مثلا يدير السب والشتم او لا يجي سكران للمكان ديال العمل، او لا انه يمشي يغيب شحال ما قال له راسو وما يديرش لنا حتى شي سيرتيفيكا ميديكال ولا شي حاجه. هنا يمكن لينا نديرو ليه سيساسيون ديفينيتيف ديال الكونطرا. غادي ندوزو للبريافي. بريافي هو
المده اللي كيعطيه لومبلويور لو سالاريي باش يقلب على واحد الخدمه واحده اخرى. مثلا هذاك لومبلويور بيسالي مع هذاك الكونطرا وقال لي الله يعاونك صافي راه غادي تمشي، كيعلموا باش كتكون عنده هو واحد، يعني كيبدا يقلب على خدمه واحده اخرى. كيعطيه هنايا على حسب القانون كيعطيه ساعتين باغ 2 اور باغ جور، يعني كيعطيه ساعتين في النهار كيقلب فيهم، كيخدم حتى كتبقى ليه ساعتين وكيمشي كيقلب فيهم على خدمه واحده اخرى، بشرط انها ما تفوتش 8 سوايع في السيمانه و30 ساعه في الشهر. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، وإلا عندكم اي ملاحظه خلوها لي في لي كومونتير. السلام عليكم.